السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة. معاكم حسام بدوي. هنشرح النهاردة ازاي نقدر نغير نغمة الايفون. ايا كان نوع الايفون اللي معاك هتقدر تغير النغمة بتاعته. حاولنا كتير قبل كده ازاي نغير نغمة الايفون عن طريق برنامج الايتونز او الايتولز على اللابتوب. في ناس كتير كانت بتواجه صعوبة في انها تستخدم الايتونز او الايتولز. النهارده باستخدام تليفونك الايفون هتقدر تغير النغمه بكل سهوله، بس يشترط ان يكون عندك 3 برامج. 3 برامج هتلاقيهم عندك في الاب ستور عادي، تقدر تحملهم في اي وقت ومجاني. البرنامج الاول اللي هو اداره الملفات، البرنامج الثاني رينج تون ميكر، وده البرنامج الثالث. وهسيب لكم رابط ال3 برامج في الوصف تحت، تقدر تحمل البرنامج منه. وخليكم معايا بقى هنشوف ازاي هتقدر تغير النغمه. اول حاجه بتخش على اداره الملفات، وبعد كده بتروح على اليوتيوب عادي او على اي مكان موجود فيه النغمه اللي انت عايز تحطها نغمه. بتاخد اللينك بتاع الفيديو ده او بتاع الاغنيه دي وبتحطه على اداره الملفات وتحمله كصوت او كفيديو. وبعد كده بتحمل الصوت او الفيديو ده، بتعمل له تحميل على الاستديو عندك كانه فيديو عادي. وبعد كده بتخش على برنامج الرينج تون، بتضغط على علامه الزائد اللي تحت، تختار اختيار فيديو. وبعد ما تفتحها هتلاقي الاغنيه اللي انت عملت لها مشاركه من برنامج رينج تون، هتلاقيها موجوده هنا. هتضغط عليها ضغطه مطوله، وبعد كده هتعمل مشاركه شير. هيفتح لك الصفحه دي، هتضغط على العلامه اللي في النص اللي هي النغمه او رينج تون، وبعد كده تخش على الاعدادات عندك على الاصوات كانك بتختار نغمه، وهتلاقي الاغنيه اللي انت ضفتها موجوده في البدايه فوق. وهكذا اي نغمه او اغنيه انت عايز تحطها نغمه للايفون، بس هتلاقي الكواليتي او الجوده بتاعتها قلت حاجه بسيطه جدا، بس مش مشكله، احسن من مفيش زي ما بيقولوا. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لي سبسكرايب للقناه، وما تنساش تكتبوا لي اسئلتكم في التعليقات تحت، هرد عليكم ان شاء الله. تحياتي ليكم، اخوكم حسام بدوي. وينك